على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. أيها المستمعون الكرام، أود أن أحدث أمامكم حول موضوع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. إنما أنا من إخوانكم الطالبين في هذه المدرسة. أرجو من ساداتكم أن تسمحوا لي بالتكلم أمامكم، كما أرجو أن تسددوا أخطائي في المحادثة معكم. أيها الإخوة، إن محمدًا صلى الله عليه وسلم رسول أرسله الله سبحانه وتعالى إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وقال رسول الله تعالى في موضع آخر: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، لينقذهم من الضلالة ويهديهم إلى معرفة الخالق ودين الحق، وهو أفضل الأنبياء والمرسلين. وكانت ولادته صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين في 12 من شهر ربيع الأول و570 سنة. واشتغل النبي صلى الله عليه وسلم في شبابه بالرعى والتجارة، وكانت أيامه صلى الله عليه وسلم مليئة بالأعمال النافعة، ولم يمر عليه يوم إلا صنع فيه خيرا أكثر من اليوم الذي سبق، فإن قلبه وفكره كانا مشغولين بأمور غيبية هامة جدا، كما قال الله سبحانه وتعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فهو يرى أبناء قومه وأغلب الناس يعبدون أوثانا وأصناما من الحجارة والخشب والتمر وغيرها، وهم يصلون لهذه الجوامر ويطلبون منها مساعدتهم في هذه الدنيا، وهذا أمر غير معقول لأنه شرك بالخالق. وقال الله تعالى: إن الشرك لظلم عظيم ووثنية عمياء جاهلية، إذ يجب على الإنسان أن يعبد الإله الذي خلقه، حيث قال الله سبحانه وتعالى: من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. فلا يجوز إذن أن يعبد الأوثان والأصنام التي لا تضر ولا تنفع ولا تقدر على شيء أبدا، لأنه تعالى قال: ضعف الطالب والمطلوب. وكان محمد صلى الله عليه وسلم يتأمل في هذا الكون الواسع، ويرى في هذه الأرض خلائق كثيرة من الناس والطيور والحيوانات، ويرى من الجبال والصحارى والسهول والأودية والبحار والأنهار والأشجار والينابيع والنباتات أنواعا مختلفة وكثيرة جدا، ثم يتأمل في السماء وما فيها من نجوم وكواكب مبعثرة، ويرى الشمس تضيء في النهار أرجاء الأرض وتغيب في الليل، فيطلع القمر بنوره الذي يستمده من الشمس، وهكذا تسير الحياة ويسير الكون الواسع على نظام عجيب، وتعيش المخلوقات كلها وفق طرائق خاصة بها. فيقول في نفسه: لا شك أن لهذا الوجود كله ولهذا الكون الواسع، ويرى هذه الأرض خلائق كثيرة، ويرى الشمس تضيء في النهار أرجاء الأرض، فيقول في نفسه: لا شك أن لهذا الوجود كله ولهذا الكون الواسع ولهذه الحياة كلها خالقا حكيما عليما قديرا، فلماذا لا يهدي الناس إلى معرفة الخالق ويعبدونه حق العبادة بدلا من أن يكونوا كافرين ومشركين؟ فجاء النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا وهداهم إلى معرفة الخالق ودين الحق، كما قال الله سبحانه وتعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. وقال الله تعالى في موضع آخر: رسولا